مساء الخير. في ناس بتيجي على الحياة وبتتفاجأ كتير باللي ناطرها وبتقضي عمرها عم بتقاوم ظلم البشر وقساوة قلبهم، ومونيكا هي من هالناس اللي كان القهر والعذاب هي قوتها اليومي، وأوقات كانت تتغلب عليه وأوقات هو يتغلب عليها، بس مين انتصر بالآخر؟ خليكم معنا واحضروا الحلقة. كنت أنا حدا مهمش بالعائلة، تحطمت نهائيا، ما إلي وجود بيناتهم، كرهت حالي، ما بتذكر ليلة قطعت إلا ما بكيت فيها، راح الوقت خلصت حياتي. مونيكا أختي بتصغرني ب4 سنين وبيناتنا في أخت، أنا كنت حسها دايما هي كتير صغيرة. ربينا بعائلة مفككة، كان في كتير مشاكل بين أمي وبيي من نحن وصغار، كان في كتير ضرب وعنف وإهانات وكلام ما بيليق ببنات، يعني أكتريتنا وصلنا لمرحلة المراهقة إلى حد ما فاقدين أنوثتنا ومصدقين إنه نحن قبضايات وبنحمل قتل وبنحمل ضيق وبنحمل عنف. وموني كانت كتير تاكل إذا بدك، لأنها صغيرة ما بتقدر تدافع عن حالها، نحن كنا كتير نلزقها قصص نكب عليها. هي كانت كمان حياتها معقدة، يعني كانت بتحسها معقدة حياتها، يعني دايما في مشاكل، دايما في كذب، دايما في قتل. هي زيادة لأنه فوق مشاكلها نحن بنحط فيها قصص وهي ما بتقدر تدافع عن حالها، فكانت بين حالها وبين نحن شو بنحملها كانت تحمل كتير. جيهان، خبريني هيك شي حدث تتذكريه عملتوه بأختك أو أهلك عملوه بأختك ما بتنسي. موني كان كتير تنضرب كتير، أنا كنت انضرب كتير، بس لأني كنت دافع عن حالي وصوتي عالي وأوقف بوجه بيي كنت شوي مواجهتي إله ما تبين قديش في ظلم وفي معاناة. بس موني لأنه كانت تاكل قتلة وتطب وتفوت على أوضتها وينزل دم وتفوت وما تخبر حدا لما ترجع تاكل قتلة تانية. شو بتتذكري كان يضرب بشو؟ بكل شيء، بقضيب، بجنزير، بحديدة القشاط، مش بالقشاط، بالحديدة عراسة أو ععينة أو عتمة، يعني إنه عادي فيها تطلع من قتلة تمها هيك الدم عم ينزل عادي كلنا يعني. بس موني كتير لأنه ما كانت تدافع عن حالها وتجرب وقتها توقف بوجهه مثل ما حدا منا يتقبل إنه واقفة بوجه بيك وعم بتجاوبي. ما كنا عم نعرف نتعامل معها ولا هي ما في حياة، كان ما في حياة صدقا. كان عندها رفقة؟ قليل كتير. يعني ماضيها بشع، قاسي لطفلة، قاسي يعني. حتى موني كانت ما تنصح تاكل، ما تنصح تضل ضعيفة، ما تشارك، تجرب دايما تكون معنا بمشاريعنا، نحن مهمشينا لأنه أكبر منا وهي صغيرة وخلص ما مثل كأنها منبوذة منا ومن أهلي. في حدث بتذكره إنه أختي خالتي كانت تحبها لموني وتحب تاخدها. بتذكر مرة بي قال إنه ليش ما بنعطيها لموني لخالتك وهي تربيها وتهتم فيها، إنه شو بدنا، ما عندي بنات، إنه نحن 3 بنات. إنه بتذكر هيدا الشيء كنت حس عليها إنه من وقتها هيدا الشيء عملها مثل ضربة إنه مستغنيين عنا. وبي بين المزح والجد بس كان مزبوط يعني لو كان في ترحاب للموضوع كان باشر فيه. ما تبقي تحاولي انك تدافعي عنها او هي ما كانت تلتجئ لك انك تدافعي عني؟ لا، ولا مرة دفعت عنها، وهي ما بعتقد كان عندها كتير امل انه انا رح كون عم بسندها. هذا الشيء شو سبب لها؟ عند شو صار بموني؟ ايه، موني كانت كتير عنيدة، كتير عنيدة، يعني ما بتتشارع، ما فيك تفتح معها حديث. أنا كنت حاسة أنه
يعني كانت مثل مستضعفة، بتغار منا، بتغار من إذا بروح بدها تروح، إذا بلبس بدها تلبس، دايما إنه ليش أنا لا. كان كتير تفسد علينا نحن وصغار، يعني تنطرني لأعمل شغلة تعمل حالة إنه هي ماشية معي بالموضوع، ترجع تشكيني عند بيي وحسها مبسوطة إنه أنا أكلت قتلة لأنه هي كشفت لي اللعبة. فكنا دايما مثل إنه ما تخلوا موني تعرف، فكان في مثل أذية منا لإلنا، ونحن خلص رافضينها. خيي أنت صغيرة ولسانك طويل وبتعملي مشاكل، قاعدة على جنب. وقت كبرت أكتر موني انعكس شيء على حياتها، شيء سلبي؟ أكيد. مثل موني بسن المراهقة، يعني اللي مفروض يكون أحلى مرحلة بحياة الإنسان، موني كانت بنت كتير كئيبة. يعني رغم كل نحن قديش كنا بعاد عنا، ولا مرة حضناها، لا نحن مني وجر ولا أهلي ولا حدا. وصرت لمحل صرت خاف عليها، صرت أشفق عليها، صرت حسها مش مزبوطة، صرت حسها كئيبة كئيبة. يعني صانعة بالبيت موني كانت. يلا خلصي قبل ما يجي. شو هون؟ عم تجلي؟ صرنا الظهر بعدك عم تجلي؟ روحي نقي الخيزرانة والقشاط اللي بدك تاكلي قتلي فيه. وانت شو عم تعملي هون؟ عم تفرجي؟ ايه؟ ما قصديك طالع برا، يلا! اصلا بيي كان يعيط للصانعه، يعني كانت على الجلي الهوفر كلنا يتقسم علينا الشغل، بس دايما حتى انا واختي الاصغر مني نلزق القسم الكبير فيها. يعني كله كان مثل عم بحاربها بس بشكل غير مباشر. هلا وقتها بسن المراهقه صار يعني في شلخ بيناتنا، يعني ما بحياتنا حضناها بشيء، ما بحياتها كانت هي شريكه معنا بشيء نحن بنعمله كاخوه. يعني نحن 3 بنات، أكترية الأوقات موني برا، أو مثلا بناخدها بس لتستر على موضوع، أو بنعطيها مصاري لما تخبر بيي عن شيء. هيك كانت علاقتنا. وصلت لمحل صرت حسها فجأة انفتحت للشباب. فجأة بتتعرف على واحد بتحبه بشهر، بتحبه على الآخر، بصير تروح معه خطيفة ومشاكل. وهربت من البيت مرة بدها تتجوز واحد، ورجت بعد بفترة صغيرة صارت بتجوز واحد تاني، وتروح على مشاكل، يعني تغيب يومين. يعني فجأة خلص صارت موني مثل خايفين منها، شو بتعمل بحالها. شو مرة جربت تنتحر، أخذت حبوب، وأمي ضبضبت الموضوع إنه على أساس تسممت من شيء. ونحن نقول لخي إنه لشو ناقصها، ما كان عندنا شفقة، ما كان حدا يحس فيها، كانت عم تعاني لحالها موني. ما حاولت ولا مرة أنها تهرب من البيت؟ كذا مرة. شو عملت؟ كذا مرة كانت صغيرة. نامت ليلة برات البيت بالبستان على حفة على شي هيك. ومرة على كبر وقتها راحت مع هيدا الشاب، فجأة صارت بدها تتجوز، وكانت تضبطي بأمورها. يعني ما كنا نعرف شي، يعني فجأة هي راحت خطيفة، عرفنا انه إلا مثلا 2 شهرين بتحبه للشاب. مرة كمان راحت معه خطيفة، وهيدي كانت قصة كبيرة. يعني اختفت، انرعبنا، بين خايفين تكون انتحرت، خايفين تكون راحت مع شي حدا ممن كان، لأنه خلص هي بتكره حياتها وبتكره البيت. يعني موني كان بدها شي وتفل من البيت، لو بدها تروح على حيالله محل بس بدها تخلص منا ومن أهلها. فتوترنا كتير. بيي بتذكر حكي المخابرات وشغل البلد كله ليلاقيها، ولقاها بعد 3 أيام. ويا ريت ما لقاها. وين كانت؟ كانوا ببيت، هن جروب، هذا الشاب اللي كانت علاقة هي وياه اللي بدها تتجوزه، وصاروا مثل بدهم يركبوا فيلم انه هي عاملة علاقة معه لحتى بيي ينجبر يجوزها اياه. يعني كده، وهي ما كانت في علاقة بينها وبينه. يعني انعمل المستحيل لموني ما ترجع على البيت. يعني موني وقت رجعت على البيت صدقا كأنك جايبها على جهنم.
ضربها بيك وقت رجعت على البيت؟ كسرها. اللي صار انه موني راجعة مثل كأنه بحر هادي وبدها ترجع تفل. يعني كان الموضوع كأنه يعني مبين من تعابيرها ومن سكوتها انه في شيء بدها تهرب، ونحن صرنا مثل انه عشوائي ننام نتداور عليها انه كيف تهرب. يعني في احتمال انه انا في فك انه فيها تكب حالها موني. بس بهيدا الوقت وصلت لبي لحتى يأكد انه ما بدها تفل من البيت، قعدها على التخت وربطها بجنزير. انا عارف كيف ربيكي، فرجيني كيف حتهربي هلا. جربي اهربي هلا اذا فيكي. نامي هون. هيك شريكي فرجيكي كيف حتهربي. 3 ايام هون رح تضلي، لا اكل ولا شرب، على الحمام اذا بدك تطلع عيونك بالارض. بإجريها وبإيديها وربط الجنزير بالتخت وحط له قفل لحتى يأكد إنه هي ما رح ترجع تهرب من البيت لهالدرجة. موني رجعت تجوزت صح؟ صح. كيف تجوزت؟ خطيفة كمان. وبي ما كان بالعرس، وكلنا كنا مثل شفقة انه بدنا نوقف حدها لانه هي ما في عندها رفقات كتير، ما ميسرة امورها، ما في حدا. يعني كان كله ولا مرة اعطيناها حب ولا مرة اصلا حبيناها صدقا. جوزت اختك وتركت الضيعه اللي انتم فيها؟ صح. نحن كنا لنا فترة ناقلين على بيروت. هو جارنا، يعني جارنا الباب بالباب. كان كتير يعرف معاناة موني لأنه يعني بيي كان العنف إنه مثلا بيجي الحي كله على صوت بيي ليردوا عن أختي هيك، مش إنه مثلا بيي ضرب بنته كف. يعني بيي بفوتوا رجال بالمشكل، دخيلك يا طوني، بفوتوا يعني في فجأة يصير في 15 بني آدم بالبيت عم يردوا بيي عن أختي. هو كان جارنا وكانوا صغار، ويوقف حدها وتشكيله وتبكيله ويحس فيها ويسمع صوتها عم تبكي من فوق، وحبوا بعض. مونيكا أهلا وسهلا فيكي ببرنامج نبض الأخير. أهلا فيك خيي، سلام. مونيكا خبرينا عن طفولتك، كيف كانت؟ كيف ربيتي؟ كيف كان جو العائلة؟ أنا عشت بعائلة مسيحية مثل كل العالم المسيحية، بس مليانة مشاكل وكل واحد منا بميلة. ما كان في ترابط بقلب العائلة، ما كان في عائلة حقيقية. كنت أنا حدا مهمش بالعائلة، أنا هيك كنت أعتبر حالي، وكان ما عندي ثقة بحالي بقلب البيت. كيف مهمشة؟ يعني شو بتقصدي بكلمة مهمشة؟ يعني من أنا وصغيرة كان عمري تقريبا شي 10 سنين، بعرف بقعدة هيك مزح وضحك وشرب إنه بيي ما كان بده ياني، وبيقولها بطريقة إنه فرحان منه ندمان. قال إنه ليش ما كنا عطينا هيدي البنت لخالتها، إنه ما زال هالقد بتحبها، كنا عطيناها إياها، ما أنا عندي بنات. شو حسيتي وقت سمعتي هالكلمة؟ لأول لحظة ما كان بدي أبين ضعيفة قدامهم، أخذتها بضحكة. بس هيدا الليلة ما نمت فيها كل الليل وأنا عم ببكي، لأنه حسيت إنه ما إلي وجود بيناتهم. إذا بي اللي هو بيي وكان مستغني عني بكل هالفرح، يعني ما حسيت إنه حدا قال كلمة وندم عليها، ما عم بخبر عن شي ندمان، عم بخبر عن شي فرحان.
واللي أذاني أكتر إنه عرفت إنه عملوا مشكل هو وأمي، لأنه أمي ما قبلت معه، وهو إنه خلص عندي كتير بنات، كأنه أنا ما إلي دور، كان بده الصبي يجي وأنا ما جيت الصبي. فهيدا نهار كرهت حالي، كتير بكيت، وما كنت بعد بعرف أصلاً لوم الرب، بس كنت لوم أهلي إنه ليش هن أهلي، إنه عن جد لو كان عطاني لخالتي كان أحلى، كانت حبتني مش مثل بيي ما حبني. بيك شو كان يعمل معك؟ كنت أنا حاملة تقريباً مسؤولية البيت بالشغل، يعني كنت كأني صانعة، وكان يقولها وقتها يصير في مشكل، كان يقول لي يا بتعملي هيدا الشيء أو بتمشي صح، أو باخدك صانعة عند بيت جدك، أو بتروحي داخلي. كنت روح نظف الدرج عند ستي بالسيفة يعني، آخر الشيء ما ينقل لي لا ميرسي ولا شيء، تجي بنت عمتي يشكروها لإلها. هون أنا كنت كتير أبكي وأزعل. وفي مرة جدي بيا لأمي مريض، واستلمت أنا البيت كله، كنت أنجى أبطال المجلة، يعني كنت حتى بوريه كرمال أقدر جلي. إجا بيي من شغله ما كان خالص الأكل، ليه منه خالص، ما ليه منه خالص، قلت له ما عم بشتغل، إنه شو بدي لحق عليكم كلكم. هون بيضربني كتير وبيأذيني. كيف؟ بيقول لي روحي نقي حيلا قشاط بدك اياه وجيبي لي اياه. انا كنت روح نقي الاداه اللي بيي بيستعملها كرمال يضربني فيها. روح انا نقي، ما يضربني بالقشاط، يضربني بكعب القشاط بالحديده تبعه، يا على راسي يا على وجهي يا على هول المحلات اللي كان يأذي فيها، مش محل ما بيبين، محل الظاهر او اللي بيأذي. يا يطلع يقول لي روحي على البستان نقي القضيب الرمان اللي انت بدك اياه. انا كنت صغيره ما كنت بعرف. ليش كان عمرك هون؟ تقريبا شي 9 سنين 10 سنين هيك شيء. وقت كنتي توقفي على المجلة كمان كان عمرك 9 سنين؟ ماكسيموم يعني. وكنت روح نقي القضيب الرمان الرفيع، ولهيدا الرفيع ما بيوجع، هو الرفيع كتير كان بيوجع، ما كنت اعرف، ويضربني فيه يعني ما كان يتردد، وكان يضرب بطريقة كتير كان قوية، لأنه أنا كمان كنت عندي إخباري، كنت كتير كذب، لأنه كان عندي سبب غيري من إخواتي، كل شيء مسموح لأخواتي أنا ممنوعة لإلي. فبدي أذيهم بطريقة وما فيني واجههم، يعني ما كان عندي القوة إنه أنا واجه إخواتي ولا بيي حتى. كنت أذيهم بطريقة مخفية، إنه روح دق لبيي بلا ما هن يعرفوا وخبروا الخبرية، وأكلها قتلة هلا ما أعمل مثلهم. وبنفس الوقت يعني في كتير حتى كذب كذبته لأشحت حب. مثل مرة قلت لأبونا بالمدرسة إنه أنا عيد ميلادي، وعزمته على عيد ميلادي وهو ما كان عيد ميلادي. إجا وجاب لي كادو، لأنه كنت بعرف إنه بحبني وبدي فرجي أهلي إنه هو بحبني، يعني العالم اللي برا بتحبني لإلي. إجا أنا بس شفته ما كنت متخيلة حتى إنه رح يجي، لأنه ما كنت مصدقة إنه هالقد في حدا عن جد بحبني ورح يجي عيد ميلادي من بين كل التلاميذ. بس شفته رحت دغري تخبيت ورا تحت التخت، وهون صار كمان مشكل إنه أنا صوتيلي وجهي، أنا عندي اسمي، عندي مركزي، شو بدهم يقولوا إنه بنته كذابة. قديش كان عمرك وقت بلشتي تاكلي قطل من بيك؟ اللي بتذكرهم تقريبا شي 8 سنين 9 سنين. من 8 سنين لأي سنة ضليتي تاكلي قطل؟ لا تجوزت. قديش كان عمرك وقت تجوزتي؟ 20. يعني 12 سنة كنت عم تاكلي قطلة، انه بالشهر مرة، بالسنة مرة، قديش؟ تقريبا كل يوم، كل يوم، واوقات يقطع مرتين يعني بالنهار، او يعني مرة بالجمعة تقطع هيك بيس بيكون فيها هو بالضيعة، واوقات كان حتى يكون ظاهر على الضيعة روح انا بالسر عنه، يعني انه فل، ولانه كان ممنوع اظهر من البيت، ممنوع اختلط، ممنوع روح مع اصحابي،
اطلع باخواتي انه منهم رايحين، طب ليه انا لا؟ بتخلصي شغل البيت بعدين بتظهري حتى لو كان عند الجيران. وقت ما كنت اعملها ويجي على غفله وما يلاقيني كمان كنت اكل قتله، وما وقفت حتى بس عند الزواج، كمل ما بعد الزواج. كان يضربك حتى ينزل الدم؟ ايه بتذكر مرة أنا شايفة إنه لازم ناخذ مونيكا عند الحكيم. ليه؟ لأنه أنا لي فترة مراقبتها وملاحظة إنه ما بعد ما سخنت. من كل عليك انا بدي اخذها عند الحكيم لاتجرس؟ هيدي وحده فلتانه، كيف بدك يعني اخذها عند الحكيم؟ مين الفلتانة؟ انت الفلتانه. أنا الفلتانة؟ اي نعم انت الفلتانه. أمك وأختك هن الفلتانين. لك شو بكم اثنيناتكم جاعة مثل الأول؟ هلا هونيك. بس عملتها وياها. هلا هونيك. خلص. فلتانه لك شو وسكتين هيك؟ فلتانه. مونيكا أمي، هيك أنا أمك احكيلي لشو طلعت فيها، لشو عم بحكيكي. بس جيت قلت للماما انه مام هيك عم بيصير معي وما كنت عم بسخن، فبتروح امي دغري انه بتخبر البابا، بقول لها انا بدي اخذ بنتي ليفحصها حكيم، شوفي شو عامله. انا لاول مره بسمع هذا الحكي وانا موجوده، بالاول ما فهمت. رجع بتقول له امي انه انت شو بك، انه معقول عم تحكي عن بنتك هيك طفله؟ قال لها روحي شوفي فلتانه وشو مخبصه. هون انا كثير استفزني الموضوع، ف بقول له مش انا الفلتانه، امك واختك هن الفلتانين، لانه كانوا حتى عماتي كانوا يكرهونا كثير وما كانوا يحبونا، وكثير بيخبروا عنا قصص منا مزبوطه. فكنت كثير مقهوره منهم وبدي فش خلقي، بدي حارب بيي باهله. قلت له هيدي الكلمه وهون ضل يضربني كثير كثير كثير، ورجعت المام اجت عم تدافع عني، كمان انا وياها اكلناها قتله، وزركنا بمحل ما بقى فينا نهرب منه ولا باي طريقه. ما بدها هالقلب. بس تعطيني انا يا دلة. بدك بعد شو عم تعمل فرض علي؟ بس تفاصيلك تعمل فرض علي؟ بس بعد عنا. بس حرام علي؟ انت معاها عم تدافع عنها؟ ايه؟ حرام عليك. انا بعرفك بربيك. عم تعمل فرض علي؟ بدي دافع عن حالي كنت لأول مرة، ف انه بقطع من تحته وبعربش عليه على التخت، بضربه على راسه من برمته علي. انا كنت مسلقيه، كان عنده بي فرد تحت المخده على طول بيضل، سلقيت الفرد ودغري حطيته فيه، قلت له بدي اقتلك وبدي ريح حالي وريح امي منك وكل اخواتي، لانه كلنا كنا نتعذب يعني كل واحد على قده. قلت له بدي ريح كل العالم منك. هون امي دخيلك يا موني انه ما تغلطي وتروحينا معك وتروحي حالك وهيدا بيك ولو شو ما كان، مع انه كانت عم تاكلها قتله. اللي بدك اياه بس خلص اتركي الفرد. انا شفقني قلبي على المام قد ايه بكيت. تركت الفرد، من تركت للفرد هو بياخده وبيخرجه بده يقوصني. هون كمان بيتدخل جيران وبيفضوا المشكل. بكل مشكل كان يتدخل حدا من برا؟ تقريبا ايه. ليش؟ لانه كان القتل نون ستوب. كيف يعني؟ كان ما يوقف قتل، يعني ضل يقتل ليصير في دم او يأذينا بطريقه كثير كانت قويه. وانا وقتها كان يقتلني مثلا انه حطي راسك بالارض، ما بدي احطه بالارض، يعني كنت كمان جأمره كثير انه لا ليش بدي احطه بالارض. او كثير مرات كان يقتلني لانه مثلا بدي اروح محل ويقول لي لا، قل له ليه؟ اعطيني سبب. قل لي انا هيك بدي. قل له لا ما فيك انت هيك تجي تقول لي انا هيك بدي، بدك تقنعني ليش السبب. بيي ما كان يبرر، بروح ما بروح روح بالمخفى كمان اكل قتله. بيك ضربك كتير يمكن ميات المرات، اي اكثر قتله بتتذكريها ما بتنسيها؟ اكثر قتله اكلتها من بيي هي وقت رحت، برجع بقول هيك نقطه صغيره، انه انا كنت قاصه كلام بيي، يعني ممنوع روح، بس يفل بيي من الباب انا فل من الشباك. رحت مره سهرت بالسر عنه ومطمنه بالي انه بيي بالضيعه. سربت الساعه 5
ستة هيك شي بوجه الضوء، بلاقي بيي قاعد بالصالون. انا عامل لك عند البيت تبعيتك، انا بدي ابقيك من هون ورايح. هي بس الضوء الصبح، تعالى ورا. انت مالك علاء؟ انا بكون فيك. هي الصبح، تعالى ورا، بحطك. حرام عليك، انا بكون فيك. انا بكفي معها العيش هيدي. وصلت يعني من وصلتي ما لا سألني ولا كلمة، من وصلتي ودار فيني القتل على وجه الضوء. ضل يضربني كتير كمان لنزل الدم، ووصلت انه الجيران دقوا للصليب الاحمر. رح فرجيك التنبيه كيف بتكون وأي ساعة تتعلم تجي على البيت. أنا بفرجيك. هي مش الضوء. حاولي جيله من هون، قاعد بدفي معها العيشة. كثير عليكي يا بنتي. شو اسمها؟ مونيكا، فتحي المخ، شوي دمك، اديني بليز اكسجين. شو عم يوجعك؟ اوكي خليكي مفتحة عيونك ومركزة معي، في شيء وجع هون هيك؟ موني حبيبتي. وجع هون بكتافك، هون ظهرك عم يوجعك؟ هيك؟ يا دنيا رحت بحر بنات. موضوع كله عم يوجعك شي بالدفي؟ ايدي كله. ما تخافي ما تخافي يا طنط، ما تخافي. ما تخافي حبيبتي. 1 2 3 سمعتيني؟ أنا حكيت ما تخافي. يلا ريدي 1 2 3. حبيبتي ما تخافي، أنا معك حبيبتي قلبي. ضل يضربني لنزل الدم من منخاري ومن دينتي وحتى كتفي، روح لي اياه. ما تخافي دوران، على المستشفى في شيء بيكون منيح. هون أنا أكيد كنت غلط يعني، بس إنه وصلت القتل ليجي الصليب الأحمر وياخدني. وصلت لمرحلة أنا عم دور على الحب، نط من شاب لشاب لشاب. كل مرة كنت روح فيها مع شاب جديد. مرة رحت مع شاب وكنت عند أهله بالبيت يعني، بيجي بيي كمان فجأة بلاقيني عنده. هون بيجرني بشعراتي 4 طوابق من عندهم لعنا، بيطلعني على البيت وبيضربني كتير، وليثبت انه انا ما بقفل بيهددني وبيربطني بالجنزير بايدي وباجري، وبيربط الجنزير بالتخت. وهون بيتركني 3 أيام بدون أكل وبدون شرب، وبيقول لهم لكل العيلة اللي بفوت لها نقطة مي بيقعد حدها. ممنوع تفوت بس على التواليت وراسها بالأرض، يعني بتفوت راسها محنة، ممنوع تعلي راسها. ومرة كمان رحت خطيفة مع شاب كان إلي جمعة بعرفه. هون بيي شغل المخابرات، شغل الاستقصاء، كل المعلومات كمشونة يعني على الطريق. هيدا الليلة وقت رجعت فيها على البيت كمان رجع ربطني بالجنزير بس بإجري. وهون دغري الماما تدخلت، لأن أول مرة كانت كتير صعبة. دغري تدخلت، وأنت شو عم تعمل ورح تقتلها للبنت ورح تذبحها. قال لها هي اللي غلطت، يعني أنا ما عملت شيء، لازم تتعلم إنه أنا وقت أقول لها لا ما تظهر يعني ما بتظهر. هيدا الليلة دغري الماما سحبت منه المفتاح وفكت لي الجنزير، يعني ما أخذت وقت طويل. في مرة هربت كمان كنت يعني نوعا ما بالمراهقة، هربت على أساس حكية مع صاحبتي ما بقى بدي هيدي العيشة وبتعيشني عندها وبتحميني
شادة ظهري فيها. رحت ضبيت غراضي، وكان على طول عندي طرق لضب غراضي، يعني ولا مرة حدا يكمشني بضب غراضي. رحت لعندها وأمها ما قبلت بوقتها. صرت أسأل كتير أصحاب إنه حدا بيستقبلني عنده. ما حدا كان يستقبلني عنده لهدف إنه أنا فالة من بيت أهلي أول شغلة وطفلة، وما في سبب كان برأيهم جوهري إنه أنا فل من بيت أهلي. بي عم بربي بنته، بكل البيوت بتصير، وبنته حدا عنيد، منا بنته هيدي السليمة البيس. كنت كتير عنيدة معه، وكنت كتير كمان استفزه بعندي، يعني ما يقول لي شيء إلا ما أعمل عكسه. فهيدا نهار ما لقيت حدا يستقبلني، نمت فيه تحت سقف دكان كل الليل، وما كنت ناوية أرجع على البيت لأنه كان هيدا أحلى ليلة بحياتي، بعيشها بسلام. نمتي على الطريق؟ نمت على الطريق تحت دكانة، كنت عايشتها بسلام كتير، بس السقعة ما تحملتها. قررت أرجع على البيت لأنه ما بقى لقيت مأوى يدفيني. قلت خلص برجع باكل قتل، لكن دبرت مطرح تاني روح عليه. مونيكا، قديش انت باكي بطفولتك؟ كتير كتير، يعني ما بتذكر ليلة قطعت إلا ما بكيت فيها. إذا مش على تعامل أهلي، على تعامل إخواتي. إذا مش على تعامل إخواتي، على غلطي أنا، لأنه أعرف حالي أنه أنا عم بعمل غلط واستقصدها. يعني ما كون عندي ندم بغلطي، أنه أنا ما فيني انتقم منهم غير بهالطريقة. بهيك جو كيف كنت عم تتعلمي؟ كنت على طول علاماتي على القد أو ساقطة. ووصل لمرحلة بيي أساس كان لإلي أنه أنا إذا بدي أتعلم ما خرجي روح بأوتوكار أو بحدا يوصلني. كنت أطلع ماشي أوقات على المدرسة، وأوقات كنت استعمل المدرسة لنفس هروب من البيت. ما كنت لركز، وعلى طول ساقطة، وعلى طول اجتهد لصير مثل اختي جيهان. كانت حتى هي اوقات تدرسني، كانت كتير تضربني. كمان كانت اختك تضربك؟ صح، وكنت ما اعتبر انه في شيء حقيقة اسمه عيلة. كنت خاف من نهار قوم فيه لاقي حالي يمكن عم بزني، وكنت شوف اشخاص من العيلة عم بيغلطوا وبيحبون. أنا ما عم بغلط وبعدني محافظة على شرفي، وممنوع حدا يدق فيي، لأنه أنا مقتنعة، مش لأنه بيي عم بيضربني أو أمي أو أخواتي أو إلى آخره، لأنه أنا مقتنعة. بس وقت شفت الحب للناس اللي عم تغلط، قلت لا، خليني أغلط، بركي بيحبوني. فرحت نهار عند شاب كنت أحكي معه على الإنترنت. طلبت إني أشوفه، ورحت قلت له عمول بدك اياه، بس تركني بنت. يعني كل هدفي انه انا ضل بنت. وقتها صارت هيدي القصة حكمني الندم كتير كبير، وكنت مخبيته، وهيدا الشيء كان ظاهر. يعني كنت هون بلش عندي فوت بقلب البيت، راسي عن جد انا بكل قناعة بالارض، واخضع لكل شيء بيقولوه. يعني اشتغلي بشتغل. كنتي تضربي انت حدا؟ ايه. مين؟ كل حدا خارج عائلتي. شو يصير؟ يعني بالمدرسة ماني قادرة على أهل بيتي، فشيت خلقي ببرا، يا بتمشي مثل ما أنا بدي يا بتاكلها قتلة، ولا قتلة طلعت منها أنا راس. يعني على طول كنت أكلها قتلة بقوة كتير كبيرة. لمرة اجتمعوا علي 4-5 بنات، ضربوني بالأوتوكار، ورجعوا ضربوني على الطريق، وفي كان معهم شباب جربت تتحشر فيي أنا وعم باكل قتلة. هذا الموضوع خلص حطمني على الآخر، تحطمت نهائيا، لا بقلب البيت ولا برات البيت قدرت أطلع. صرت بين رفقاتي خجولة، يعني صرت دور على الشباب مش البنات لأنه بيمعيروني، وكنت كذب على الشباب. يعني دادي عطاني المفتاح وعطاني مصاري، ومع أنه أنا ما كان معي يمكن ولا 1000 بجيبتي. مونيكا، كنتي تسرقي سيارة بيك وليش؟ كنت أسرق سيارة بيي غار من إخواتي. ليه؟ لأنه كنت أقول لهم خدوني معكم مشاوير، أنا الصغيرة،
ماني خرج روح معهم وكنت فسد كتير، فلا انت خليكي هون. قال لهم اوكي. بالليل روح اسهر سيارة بيي، حتى هن ما كانوا يعرفوا، يعني هذه يمكن اول مرة بيعرفوها. قول لبيي انه هن اللي سرقوها وانا شفتهم، يعني كنت اشهد على الغلط اللي انا عملته حطه باخواتي، لانه كنت اقول قد ما ياكلوها قتله كنت انبسط انه مش قد القهر اللي انا عم بعيشه وهن قادرين يواجهوا، انا ماني قادره اواجه. في شي حدث صار معك بتتذكريه غير الضرب؟ ايه، في شخص قريب كتير من العائله، قريب جدا. كنت بالتواليت عم بتحمم، لك يا مجنون، لك شو عم تعمل هون؟ وطي الصوت، هيك شيء؟ وطي الصوت، هيك شيء؟ وطي الصوت. وهو دخل فات علي وصرت صرخ له انه انت شو عم تعمل هون؟ قال لي معلش انا اولى من الغريب. هون انا دغري يعني ما قدر يدق فيي، لانه دغري حطيت المنشفه ورحت دغري عند الجيران عم بشكي لها لجارتنا عنه انه دقي للبابا اعملي شيء. قالت لي ما بتفتحي تمك، انت شو عملتي له؟ يعني اول شيء بده ينسال انت شو عملتي له؟ قلت لها شو بدي اعمل له؟ هو فات علي على الحمام. هون ما كان عندي الجرأة اقولها، لانه صار في حدث قبلها مع نفس الشخص واتهمت البنت بهيدا الموضوع، فقلت انه معها حق، رح يحطوا الحق علي، وهذا اللي صار. حاولتي تنتحري؟ ايه، حاولت انتحر من بعد كذا قصة صاروا ورا بعض. أول قصة وفاة جدي بالنسبة لإلي بي أمي كان السند اللي أنا ببكي عليه. ما كان عندي حدا أشكيله، ولا كان لا إخواتي لا أهلي لا أمي، لأنه أمي كنت أعتبرها بوفر معترة ما بتحمل. إخواتي ما حدا باله غير بنفسه وبحاله، وهن بحبهم، يعني كنت رغم إنه كانوا كمان ياكلوا قتلي بس كنت أعتبر إنه هو بحبهم بيي، أنا ما بحبني. ما كان عندي حدا، فكان عندي جدي، واللي حببني أكتر بجدي كنت أوقات أحكي على بيي كلمة عاطلة يقول لي بضربك كف، اللي بدك إياه بكي وبشكي على هيدا الكتف، بس عبيك ما بتحكي. هون وقت خسرت جدي حسيت إنه خلصت الدنيا، وكنت وراها دغري من بعدها كنت بلشت فكرة الانتحار تفوت براسي، ما بقى عندي حدا. تعرفت على شاب كمان، كنت بهالفترة عم بحكي مع شاب 5 سنين، كمان خانني وفوتني بدوامة دراج ومخدرات ومعلومات شيء مني قده أبدا. يعني بيي إذا بيعرف أنا بهيدا الكا بيذبحني، فخلص بلا ما يذبحني هو اذبح نفسي بنفسي. تعطيتي مخدرات؟ لا، بس مرة وصلت كمية مخدرات لحدا كرمال أحمي هيدا الشخص لأنه بس بحبني. وهون أنا وقتها يعني كل صار هول الأحداث وتركني، وطلع آخر شيء اعترف لي إنه ما بيحبني أبدا، كان عم يستعملني مثل سلعة. قلت خلص جدي من هونيك وهيدا الشاب من هون خلصت حياتي. ما كان عندي جرأة آخذ السكينة وأذبح حالي.
أخذت حبوب، علبتين حبوب بأوضة النوم، وما خبرت حدا ونمت. هون بوقتها كان الرب عم بيشتغل، بس أنا أكيد ما كنت بعرفه أبداً. الرب هون ما خلاني موت، ما بعرف ليه، مع انه علبتين كان لازم دغري يقتلوني. موني شو بك؟ ماشي مضروبة. شو بوجهك؟ ما مضروبة. ليه هيك اصفر؟ موني ماشي موني خلص عم قلك موني مضروبة. موني افتحي لي الباب. بدق لي هيدا الشاب، بيقول لي فيني اشوفك؟ قلت له راح الوقت، انا ماكسيموم نص ساعه بكون رحت وريحتكم مني ومن عذابي لإلكم انت واهلي والمجتمع وكل العالم. اخذت هدول الحبوب. امه وقتها هون بتتدخل وبتدق للمام، بتيجي المام بتدق للصليب الاحمر وبيجي وبياخذني يعني. موني شو بك عم تردي؟ موني شو بك حبيبتي؟ شو بك موني حبيبتي؟ ليه ما عم تردي علي؟ ليه ما عم تردي علي يا حبيبتي؟ ما في حدا بيستاهل، ليش عم تعملي هيك بحالك حبيبتي؟ ليش يا حبيبتي ليش؟ رح تروح حالك. موني ردي حبيبتي ردي. موني ما في حدا بيستاهل تعملي بحالك هيك، حرام عليكي، حرام حبيبتي. قضيت نشكر الرب يعني بغسيل المعدة. بعد ما رحتي أول مرة خطيفي وبيك جابك، من بعد هالمرحلة شو صار؟ من بعد هيدي المرحلة تعرفت على جوزي اللي هو كان جاري بالبناية. حبينا بعض كتير، وكان هو الشخص اللي كان عم بيساعدني لأظهر من المآسي اللي أنا فيها، وعم بيساعدني أتخلص حتى من الشاب اللي كنت أحكي معه، لأنه رافقني كتير بكذا سنة يعني. بهالفترة خلص اعتبرته هو المنقذ، يعني بروح معه بعيش مرتاحة وشخص بحبني. مش أنا بحب، لأن على طول كنت أنا أحب، ما كنت لاقي مقابل. هلا قلت لا، هالمرة بدي نقي شخص هو يحبني. أول فترة كنا كتير منيح. شو صار معك أنت وجوزك؟ مونيكا شافت كثير من ظلم الأهل ورفض الأهل لها، وكفى معها بكل مراحل حياتها، بس ما خلصت القصة هون. أهلها رفضوها، ولكن إبليس استقبلها بأحضانه وضلت تتصارع معه لحد ما قضيت عليه قبل ما يدمرها، واللي رح تشوفوه بالحلقة الجاية يمكن تصدقوا يمكن لا. خليكم معنا لحلقة الجاي وإلى اللقاء.